انا عايز اعرف انت جايبني هنا ليه وزن زن عليا من صباحيه ربنا اجيلك على المزرعه في ايه يا هاشم؟ اولا ايه الشياكه اللي انت فيها دي؟ ثانيا شايفه الجمال، شايفه العجول وجمالها؟ بسم الله ما شاء الله على العجول وصاحب العجول. جايبني هنا ليه بقى يا هاشم؟ عاوزك تقضي يوم رومانسي جميل، تاكلي اكل فريش، شويه لبن فريش، زبده فريش، جبنه فريش، وسط الخضره الجميله والبهايم. شايفه الطبيعه البكر. رومانسي؟ هو انت العجول خلتك رومانسي ولا ايه يا هاشم؟ مش مصدق. دهب، انا عاوز اسالك سؤال. انت اخر مره قلت لي فيها بحبك انت بحبك؟ اه بحبك. ده ايه يا هاشم؟ عيب عليك تلم، ده انت بنتك الصغيره بقى عندها 17 سنه. ايه يا اختي الكلام ده؟ بقولك ايه، تكونش هتتجوز عليا ولا حاجه؟ دهب، كل سنه وانت طيبه يا حبيبتي. وانت طيب. بمناسبه ايه ده؟ عيد ميلادك. عيد ميلادي فاضل عليه لسه 9 شهور. يبقى اللي انا سقطته من كام شهر او اللي جاي. شكرا. كل سنه وانت طيبه يا حبيبتي، هياكل من صباعك حته. وانت طيب يا هاشم، متشكره قوي يا اخويا، ميرسي. بقولك ايه يا دهب، انت بنت بلد وذكيه وعارفه مصلحتك، علشان كده عاوز الارض اللي انت ورثتيها عن امك الله يرحمها دي، وابوك عاملها جراج لعربيات الزباله، ولا حتى انت مستفيده منها اي حاجه ولا بتاخدي منه حتى ايجار، تبيعيها وتشاركيني ونكبر بقى مع بعض، يبقى عندك مزرعه كبيره احلى من دي كمان. يعني انت جايبني هنا وعامل اللفه دي كلها وخاتم سلكه ما يسواش نكله 2 جرام ها عشان عايز تبيعني ارض امي وتديها فلوسها وتحطها هنا في مزرعتك، مش كده؟ لا. انسى يا هاشم الكلام ده، انسى يا اخويا، امسك كده. سلام عليكم. والله انت ما عارفه مصلحتك. بعدين يعني ايه سلكه اساسا؟ ده شيك جدا.